كاتلنا البرد، عندنا بس هذا ال heater وما يشتغل، ولقيناه بالشارع وجبناه. بالشارع لقيتوه؟ ايه. وما يشتغل؟ ايه، نشتكي بس لله. هي ترضاها عيشة عمو؟ احنا نضوج من نشوف البنات تاكل وتلبس، بس الله موجود. اي والله احنا نضوج، يما احنا فقيرين وما عندنا. شوفوا البنات قطعين الباب على الفلوس مال البيت، واحنا ما عندنا، رحنا لمينا وطيناها لي. ونلم قواطن ونبيع. لا حول الله. ليش تبكين؟ من العوز. تبكين من العوز؟ ايه. مظلومة وتشتكي عند رب العالمين، حقها ماكول. هي ترضاها عيشة عمو؟